السلام عليكم. كنت درت معكم الدرس الاول والثاني في الكروشي. اليوم ان شاء الله غندير معكم هاد الدرس اللي كيدار في الكمام ديال الجلابه ولا القب. الا كنا خادمين جلابه بالكروشي خفيف ممكن نديرو هاد الدرس، كيجي مزيان. وبالنسبه للسيدات اللي يلاه بداو ماشي ضروري يديروا كروشي رقيق رقم 12 بحال هذا، كيكون رقيق بزاف صعيب شويه في الخدمه. ممكن يبداو بواحد رقم 8 ولا، حيت رقم 8 كيكون غلط من رقم 12. هاد الدرس اللي درت هنا درتو برقم 8 باش نوريكم ممكن تخدموا به. اللي بغات الخدمه رقيقه على هذه هي اللي كدير رقم 12. من الاحسن تبداو كروشي غليظ تتعلموا عاد ديروا رقم 12. اول حاجه كنديروا في الدرس كنديروا سلسله بحال هكا وحده، كندوروا الخيط بحال هكا على الكروشي، كنديروا زوج باش كنبداو الخدمه من الاول، وكندخلوه هنا الكروشي كندخلوه هنا وكنجروا الخيط من تحته بهذه الطريقه. كندوروا الخيط هنا فوق الكروشي وكنجروه بحال هكا. كنخدموا سلسله فيها 3 سلسلات، وحده جوج 3. كندوروا على الخيط بهذه الطريقه، كنرجعوا لهاد السلسله اللي خدمنا هنا كندخلوا فيها الكروشي بهذه الطريقه. كنلوي الخيط من تحت الكروشي كندخل نجروه بحال هكا، كنطلعوا الخيط بحال هكا، كندوروا الخيط من فوق الكروشي، كنجروا هنا جوج خيوط نحيدوهم كيبقاو عندنا جوج. كندوروا الخيط بهذه الطريقه وكنجروا، ما كيبقى عندنا غير الخيط اللي دورناه كيكون لينا هنا سنه وحده. كندوروا الخيط بحال هكا، كنرجعوا لهاد البلاصه اللي خدمنا فيها، كندخلوا فيها الكروشي المره الثانيه، كنديروا الخيط من تحت الكروشي الحرير، كنجروا بحال هكا، كندوروا الخيط فوق الكروشي وكنجروا بهذه الطريقه جوج سنات، كيبقاو عندنا جوج خيوط، كنجروا بحال هكا، كيبقى عندنا هنا خيط واحد. كنعاودوا ندوروا الخيط. دابا درنا هذيك السلسله الاولى ودرنا جوج اعمده، غنزيدوا العمود الثالث. كندوروا الخيط بهذه الطريقه، كندخلوا الكروشي في نفس البلاصه، كنجروه بحال هكا، يولي عندنا بحال هكا. كندوروا الخيط هنا، كندوروا عليه الخيط بهذه الطريقه من فوق الكروشي، كنجروا جوج خيوط كنحيدوهم، كيبقاو عندنا جوج خيوط. كنعاودوا ندوروا الخيط فوق الكروشي، كنجروا جوج خيوط، كيبقى عندنا واحد. دابا كنجيو هنا كنهبطوا بهذا القياس اللي عندنا ديال الخدمه، كندخلوا الكروشي في الثوب بحال هكا، وكندوروا الخيط من تحت الكروشي وكنجروه بهذه الطريقه. كندوروا الخيط وكنجروه بحال هكا. كنعاودوا نخدموا سلسله من 3 سنينات، وحده جوج 3 بحال هكا. كندوروا الخيط فوق الكروشي وكنرجعوا لهاد البلاصه اللي هنا خدمنا فيها، كنديروا الخيط تحت الكروشي وكنطلعوه، كنعاودوا ندوروا الخيط فوق الكروشي وكنجروا جوج خيوط، كيبقاو عندنا جوج. كندوروا بهذه الطريقه الخيط وكنجروه بحال هكا، كيبقى عندنا واحد. كنعاودوا ندوروا الكروشي بهذه الطريقه، كندخلوه هنا في نفس البلاصه،
كنجروا الخيط من تحت الكروشي بهذه الطريقه، كندوروا الخيط فوق الكروشي، كنحيدوا جوج خيوط هنا، كيبقاو عندنا جوج. كندوروا الخيط بهذه الطريقه بحال هكا، كندوروا الخيط فوق الكروشي وكنجروا هاد الخيوط بحال هكا، كيبقى عندنا واحد. دابا خدمنا سلسله وجوج اعمده، غنزيدو الثالث. كندوروا الخيط بهذه الطريقه، كنجيو هنا نفس البلاصه وكنجروا الخيط بحال هكا من تحت الكروشي بهذه الطريقه بحال هكا، وكندوروا الخيط فوق الكروشي، كنجروا جوج خيوط بشويه، كيبقاو عندنا هنا جوج. كندوروا الخيط وكنجروا كيبقى عندنا واحد. كنجيو هنا نفس القياس ديال هاد السنينات اللي خدمناهم هو اللي كندخلوا به هنا في الثوب، كنهبطوا نيشان مع هاد القياس اللي عندنا، كندخلوا الكروشي، كنديروا الخيط من تحت الكروشي بحال هكا، كيوليو عندنا هنا جوج سنينات، كنديروا فوقهم الخيط بحال فوق الكروشي بحال هكا، وكنجروهم بجوج بحال هكا، كتبقى عندنا هنا وحده. كنخدموا السلسله الاولى، كندوروا الخيط بهذه الطريقه، كنجروا بحال هكا، كنخدموا السلسله الاولى، نديروا الثانيه بنفس الطريقه، كندوروا الخيط بحال هكا وكنجروا، كيوليو عندنا ثلاثه السلسلات. كندوروا الخيط فوق الكروشي وكنرجعوا لهاد البلاصه اللي هنا اللي خدمنا فيها، كندخلوا فيها الخيط، كندخلوا فيها الكروشي، كنرجعوا بهذه الطريقه وكنجروا الخيط من تحت الكروشي بحال هكا، كندوروا الخيط فوق الكروشي، كنحيدوا جوج خيوط، كيبقاو عندنا جوج، كنعاودوا ندوروا الخيط وكنجروهم. كندوروا الخيط بهذه الطريقه، كنرجعوا هنا لنفس البلاصه، كندوروا الخيط بهذه الطريقه، كنعاودوا ندوروا الخيط فوق الكروشي، كنحيدوا جوج خيوط، كندوروا الخيط، كنحيدوا جوج خيوط اللي بقاو عندنا. دابا خدمنا جوج اعمده، غنزيدو الثالث. كندوروا الخيط بهذه الطريقه، كندخلوه هنا الخيط، نجروه من تحت الكروشي، كندوروا الخيط فوق الكروشي، كنجروا جوج خيوط، كيبقاو عندنا هنا جوج خيوط، كنعاودوا ندوروا الخيط، كنحيدوهم بحال هكا، كيبقى عندنا والو. كنجيو هنا في الثوب، كندخلوا الكروشي بهذه الطريقه، كنجروا الخيط من تحت الكروشي بحال هكا، كيوليو عندنا جوج خيوط، كندوروا الخيط وكنجروهم بحال هكا. كندوروا الخيط بهذه الطريقه، كنجروا السنه الاولى في السلسله، الثانيه، الثالثه، دابا درنا ثلاثه. كندوروا الخيط وكنرجعوا هنا البلاصه اللي خدمنا فيها بحال هكا، كندوروا الخيط الفوق، كنحيدوا جوج خيوطه، يبقاو عندنا جوج، كندوروا الخيط بحال هكا. دابا خدمنا السلسله وعمود، نديروا العمود الثاني، كندوروا بحال هكا فوق الكروشي، كنجروا جوج خيوط، كيبقاو عندنا جوج، كنعاودوا ندوروا الخيط فوق الكروشي وكنجروا هاد الخيوط اللي بقاو عندنا. دابا عندنا العمود الثالث، كنخدموا السلسله ومعها ثلاثه الاعمده. دابا خدمت جوج، غنزيد ثالث بحال هكا، ندخلوا هنا، كنخرجوا الخيط بهذه الطريقه،
كنرجعو ندورو الخيط، كنجرو جوج خيوط، كيبقاو عندنا جوج، كندورو الخيط كنجروهم بهاد الطريقه. كناخدو نفس القياس ديال الخدمه، كندخلو الكروشي في الثوب بهاد الطريقه. كنجرو الخيط من تحت الكروشي بحال هكا صافي. كيبقاو عندنا جوج خيوط كنجروهم بهذا الشكل. كنتمنى هذا الشرح يكون واضح وتستافدوا منه، وشكرا.